ارموا كامل الوصفات تاع التيراميسو اللي عندكم وروحوا نعطيكم انجح وصفه تاع كريمة خفيفة وبزاف بنينه، وعلى بالي حتولي لكم ادمان. واش l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. بسم الله. الحاجة الاولى نطلعوا presse تاع قهوة، واستعملوا قهوة تاع ال presse، ما تستعملوش قهوة سريعة الذوبان حتمد لكم بنه مخالفة. في récipient واحد اخر ندير زوج صفار بيض معاهم 3 مغارف تاع السكر، نخلطهم بعد نحطهم فوق bain-marie حتى يذوب لي هذاك السكر ويتعقم البيض. في récipient واحد اخر ندير زوج علب تاع fromage régime معاهم ملعقة صغيرة تاع la vanille، نخلطهم بعد نضيف هذاك الخليط الاول تاع البيض والسكر، نخلطهم مليح ونحطهم بجهة. في récipient واحد اخر ندير كاس تاع كريمة سائله 35% مادة دسمة، نطلعها كيما la chantilly ونزيد عليها هذاك الخليط الاول اللي كنا عملنا، نخلطهم délicatement باش ما تحبطليش هذيك l'appareil تاعي، ونروحوا نبداو في المونتاج تاع تيراميسو تاعنا. هنا خديت البيراكس تاعي، درت طبقه تاع les boudoirs اللي شمختهم في هذيك القهوة اللي كانت بردت، درت طبقه تاع الكريمة، من بعد les boudoirs كيف كيف شمختهم في القهوة الكريمة حتى نلحقوا الكامل، نستويو لها الوجه تاعها ونروحوا ناخذوا ال papier film تاعي من عند ميرا بلوس، نغطيها هكذا مليح وندخلها. انا خليتها ليلة كاملة في الثلاجة، تعطيكم نتيجة رائعة صدقوني. غدوه من داك نحيت ال papier film، رشيت لها وجهها بالكاكاو، وحتتحصلوا على ابن تيراميسو تقدروا تاكلوه في حياتكم صدقوني. مالف ندير تيراميسو بصح بهذه الطريقة جا بزاف بنين، الكريمة بزاف خفيفة وماشي حلوة. ديروا حفظ للوصفه وما تنسوش تبارطاجيوها، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وبصحتكم l'équipe.